طبعا اليوم ماما جابت لنا الصندوق الغامض. مرحبا يا حلوين، كيفكم؟ شو اخباركم؟ جاهزين لين ولانا؟ كتير. نفتح الصندوق وتشوفوا شو في بقلبه. طبعا قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا ال like وال like وال share وال share like و like. وال subscribe، واهم شيء ال like و like و like و like و share و share و share و subscribe. ولا تنسوا تفعلوا الجرس و comment. okay يلا نبلش. جاهزين؟ كثير. متحمسين؟ الغامض يلا. يلا شو رح نعمل؟ اول شيء كل وحدة حتحط ايدها جوا الصندوق هي مغمضة. وتسحب. هي مغمضة. ايوه وهي مغمضة. يلا مين بده يبلش أنا اول؟ أنا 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 الكبير للصغير. ايه خلص. أنا. okay يلا لا تفضلي. يلا بسم الله. لا ممنوع أنا مغمض، لا، أنا ممنوع تشوفوا شو في بقلب ال بدي اقول أنا لازم أشوف بقلب لأنه الصندوق. مو دور. فت شو طلع لي؟ يلا هي اول كل وحدة وحدة. بيطلع لها شغلة هو بيفتحها. لأنه هو خليني افتح لكم اياها احسن عشان تشوفون. بس توقع. يلا نفتحها. ايس كريم بالفانيلا. wow شكلها كثير حلو. توقع بالبسكوتة مع بسكوتي فرجينا. طبعا انا فتحتها خطأ، لازم نعمل هيك. ايوه يا عيني. هيك. wow كثير حلوة. guys يلا ندوق. شوفوا guys اول شيء شوفوا الجمال. كثير حلوة عن جد. وانا كثير متحمسة بدي ادوق. بسم يلا الله. بسم الله. وين فكرة ما رح دوق. انتبهي له. روقي روقي. شو كيف الطعم؟ كثير طيب. دوقيني لشو؟ أنا صراحة أنا بحب الآيس كريم البسكوتة. أكثر شيء بالعالم. يا سلام، بدكم اياها ولا اكلها كلها؟ الله الله طيبة كثير. ندوق كمان مرة. ماما دوقيني. هدي دي لانا. يا حرام، شوفوا اكلت لهم اياها. صراحة كثير كثير طيبة. okay هلا بترجعي بتدوقي. كم بتعطيها لين؟ 8 من 10. لا صراحة أنا بعطيها 10. وأنتي لانا؟ 10. 10 من 10. يا سلام شو طيبة. عادي آكل؟ بدي آكل؟ صراحة كثير طيبة. دوري. دور لانا، يلا تفضلي. غمضي غمضي، والله ما بتشوفي. والله ما رح. يلا هدي. wow شو هاي؟ فرجينا. ايس كريم كمان شكلها. فيها اثنين. يلا افتحي لنا. هلا فتحتيها؟ لا. فيها شوكة guys. فرجينا افتحي كل الورقة لنشوف شكلها. فتيحة فتيحة فتيحة. guys شكلها أنا ما بينفع معي الشوكة guys، شوفوا. أنا بنفع مع الشوكة. يا عيني شكلها ما أحلى. بس يمكن لما نطلعها يطلع دوري. شكلها أحلى. أول شيء أنا. أول شيء. كثير طرية guys، ما بعرف إذا طرية. فرجيني. هيك بتتاكل guys هيك. بسم الله. ولا لا لا بتتاكل هيك بالإيدين. كيف الطعم؟ يعني شيء خيالي. guys شوفوا شكلها. شوفوا هي كأنه عجينة، كأنه ششبرك هاي. يلا بسم الله. مثل شكل الششبرك. عن جد طيبة؟ شو؟ دوقوني. شوفوا العجينة كيف. شو لين؟ شكلها ما حبتها. شو ما حبيتها؟ ششبرك. صراحة كتير كتير طيبة. أنا من طيابتها أكلتها كلها صحتين لانا. لا أبغى. يا عيني. كم بتقيميها لين؟ 8 كمان من 10. وانتي لانا؟ 7 من 10. 7. 7 من 10 حبيبتي، ماما، أكلتيها كلها شو؟ ماما انتي؟ لا أنا بعطيها صراحة 9 من 10. هلا حبيتها. دوري لأنه ما عم بستحمل أنا. لا طولي بالك، روقي. أيوه غمضي عينك يلا. ممنوع تفتحي. شو هاي؟ هاي كيكة بالقهوة. شوفوا شكلها. يا سلام، شوفوا شكلها ما أحلاها. شكلها كتير بشهي. يلا بسم الله. دوقينا. هي القصمية يمكن يكون فيها شغلة، محشية شغلة. ليمون. يا سلام. مو محشية هاي. ايه بس عادي. خليني اقسمها. يلا عطي لانا. مو هلا دوقي. رح دوق شكرا معكم. يا لين. باردة شوي. خليني خلينا نشم. ريحتها قهوة صح لانا؟ يلا ندوق. يلا، 3 بسم 2 الله. 1. سوي لي فنجان قهوة. Wow. Guys طعمتها قهوة. طيبة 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 Guys. كثير. يعني اللي بده يشرب مثلا الصبح قهوة يجيب هاي ويغمسها فيها أو ياكلها معاها. صراحة كثير طيبة. صراحة بعد هالكيكات الطيبين عن جد روعة. بدها فنجان أطيب قهوة، وحدة لا تقولوا. هي. لا كلهم كلهم كل أنا بصراحة القهوة عجبتني أطيب. لا أنا الاثنين عجبوني. يلا لين دورك. يلا بسم الله. Wow فرجينا شو طلع عليك. Guys ذرة. ذرة. هاي آيس كريم ذرة. عن جد؟ انت مجربتيها قبل؟ لا بس هي آيس كريم. ايه لأنه آيس كريم إنه باين، بس ذرة. انا اول مرة بشوف ايس كريم ذرة. فرجينا لنشوف كيف شكلها، ليكون شكلها شكل الذرة ولا هي ذرة ذرة؟ Guys ريحتها شايف، بتعرفوا شيبس الذرة اللي بيكون هيك انه ايه ريحته نفسها نفسها. وش مني؟ يلا يلا فرجينا، والله انا متحمسة. طبعا guys لازم نجيب شوكولا. لا لا تخربي علي. هاي بسكوت. Wow wow شكلها روعة. Guys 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 لا افتحي. شو هاي بسكوت؟ ايه بسكوت بقلبه ايس كريم. يلا دوقي لنشوف. بسم الله. والله كتير حلو الشكل. ولا هاي ايس بارد. كريم. ايس كريم، ايس كريم على شكل ذرة. هاي اصميلي. انا مو هون. Bye انا رايحة. حطيها تدوق. انا مو هون. وانا بدي دوق. شو طيبة guys، ما توقعت هيك تكون طيبة. خلينا نشوف. ماما كثير رح تعجبك. والبسكوتة طعمها بسكوتة. Wow حسيتي بنكهة الذرة؟ ايه. انا حسيت شوي. ولا. طيب انتوا بالشيبس بدكم كمان. اياها انا حاكلها. بدنا اياها. لا عادي كلها. ها طيبة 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 طيبة. اعطيني لدوق، اعطيني. كتير طيبة، انا بعطيها صراحة كمان 10. شو لانا بعد اول دقيقتها كانت عاجبتها، بعدين حزروا شو طلع لها؟ طلع لها حبة ذرة، اما حبتها ابدا. قيمة 0. لا والله طيبة. لا بس انا مقيمة 9 من 10. انا قيمة 9 بس عشان البسكوت والايس كريم. Okay وانا بعطيها 9 من 10. دور. يلا دور مين؟ لانا. دور لانا. بس انا بفتح مي. يلا بسم الله بسم الله. لو حطي ايديك يعطيني. اسحبيها. Wow ايس كريم على شو؟ على لا بدي اشوف. لا انا ولا هاي شو؟ خايفة من الطعمة. انا وقعت. انتي عجبت؟ شو حسيتي الطعمة؟ Guys لا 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 طبعا هي عجبتها لانه ما داقت من جوا النعناع وهيك. لا دقتها. شو؟ خبرينا كيف الطعمة. عادي طعمه ايس كريم عادية. بدي ايس كريم شو الطعم؟ طيب طب دوقوني. ثواني لانا. شكلها عجبتك لانا. فيها طعمة مو طيبة. عن جد؟ لا صراحة أنا ما حبيتها كمان. Guys لا والله طيبة. Guys الشوكولاتة طيبة بس في الأخضر، هاي الأخضر اللي شفتوها مخربة الطعمة عليها. لا صراحة أنا ما حبيتها، بعطيها 3 من 10. لا بعطيها 2 من 10. بعطيها 10 من 10. طيب صحتين لانا، تفضل. دور مين؟ لين. لين. مين؟ يلا. لين. يلا لين. Wow. شو فرجينا؟ أنا جبالي لا خلاص أنا رح أفتحها. ما انت حتدوقيها، حتدوقي كل شيء. شو؟ لا لا. يلا افتحي يا لينا نشوف. ايس كريم بالشوكولا. افتحي مكان شو كمان؟ الفانيلا شكلها. guys هي الشوكولاتة أنا يعني خلقة بحبها، ف شلون لو كانت ايس كريم؟ ما فتحتها من مكان العودة، بس عادي. افتحيها كلها عشان أنا هلا بدي افتحها كلها. هلا بنقدر. وشوي سايحة guys. wow، بس شكلها طيبة. دوقي لنا، يلا نشوف. دوق من هون. شو، طيبة؟ هي اكلتي لقمة كبيرة، هلا تقومي يسقعوا اسنانك. خليها خليها بفمك شوي. طيب خليني ادوق انا. ها. guys طيبة كمان، نفس الشوكولاتة العادية يعني بصراحة. طيبة، طيبة كتير. بصراحة أنا بعطيها 7 من 10. وأنتي لين؟ بصراحة أنا كمان 6 من 10. وأنتي لانا؟ 10 من 10. لا هذا مسكتي الشغلة. لا لا هاي. أيوة. كنتي ماسكة. شو طلع لك لانا؟ طلع لي هاي. شكلها كيكة cheese، شكلها مكتوب عليها cheese، شكلها شيء بس بالجبنة. قبل ما افتحها شو؟ حطيتوا like، حطيتوا share، حطيتوا subscribe. يلا. بدي اساعدك؟ لا انا ما ساعدتها بشيء، انا اني كثير. شو؟ من هون، شكلك من هون بدك هيك. مساعدة. هيك. طب تعي تعي. مصرة هي تفتحها. معلش لين، شكرا لك. ايوه اعطيني افتح لك يا حبيبتي، طولي بالك. هاتي. يلا لا تشوفوا قبل شوي شو صار، مخانقة بين لين ولانا عشان فتح الكيس. فرجينا. شوف. wow والله شكلها كثير حلو هالكيكة. يلا بسم الله. انا مو لافتني الا كلمة شو هاي؟ cheese صح؟ cheese يعني شيء بالجبنة، يعني انا غرامي تشيز كيك. يا سلام. يلا لا ماما بتعشق شيء اسمه بدي دوق تشيز كيك. احلاها. قربي لهم اياها، قربي لهم اياها اول. طبعا شوفوا هيك شكلها من كثير برا. عن جد طيب. يا سلام. بسم الله. ايوه بدي قصها، يلا قصيها. شكلك قلب جبنة، قلب جبنة. كمان قصيها بالنص مشان تكفي للكل. ايوه. هاي مو كلها الك. طعميني طعميني طعميني. بسم الله. اخ شكلها حلوة، ريحتها حلوة. كثير كثير طيبة. قد ايه بتعطيها لين؟ 10 أنا من بعطيها 10. 10. وأنت لانا؟ 9 من 10. ليه؟ ليه 9؟ خبرينا ليش. يلا. أنا شوي فيها طعم مرار. مرار؟ لا هي قصدها طعمة الفانيلا صح؟ ما بتحب الفانيلا، بس لا كثير طيبة. يلا دور مين؟ أنا. يلا. شو هذا؟ مطولة؟ ما كان عم يطلع لي شيء. شو هاي؟ طبعا هاي شكلها موتشي كمان. ايه شكلها مو اسمها هيك. موتشي صح عم بقولها؟ ايه موتشي. موتشي. شكلها بالفراولة. wow. أنا بدي آكل بإيدي. ثواني أنا بطلع لك إياها. لا لا خلاص لا لا. يلا guys هاي الشوكة يمكن عشان نشيلها. صح، مو للأكل، عشان تشيلوها. قبل شوي إيلانا أكلت فيها. فرجينا كيف شفتوا عم هيك تشيلها؟ انشالت أحسن. صح. guys شوفوا هلا طلعها. ايوه. guys رح اقسمها هاي مرة بالنص، جاهزين؟ guys أنا خايفة يوقع. طب ليه تقسميها؟ كنتي كلي. خلص okay. يلا كلي. 3 2 1. فرجينا شكلها لانا اللي معي. شكلها ما احلى، كانه squishy. شو؟ شكلها ما حبتها. ما حبيتيها؟ يلا لانا لا دوقي. زي ما حبيتها ما بدي. لا لازم تدوقي. أنا هي طيبة. طيبة صدقيني لا لا طيبة. دوقي دوقي. صغيرة. طب لين ما حبتها بس انت حتحبيها طيبة. شوفي طعم فراولة. طب بصراحة عجبتني. آسفة لأنه أنا ما بدي أدوق. لا لازم. لا. بس طعم فراولة حتحبي. لازم لازم لازم. يلا. قلنا نقنعها للانا بعد ما لين قالت مو طيبة بطلت تدوق ابدا. يا ريتني ما قلت شو. ليه ما دقتي؟ قال شيء يوم من الايام رح تدوقها ورح تقول يا ريتني لو دقتها هذيك المرة. طعم فراولة لانا كثير طيبة. طب قد ايه بتعطيها لين؟ 0 من 10. ليه 0 من 10؟ مو طيبة ابدا. طعم العجينة ابدا مو طيبة، والايس كريم. لا انا بعطيها 7 من 10. طيبة. يلا دور شو دور مين؟ لانا. دوري مي فا صول لا سي. وطبعا لا تنسوا ال like وال share وال subscribe، واهم شيء اللايك واللايك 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 واللايك. يلا لانا، انا بعتقد انه ما ضل شيء بال box. عم تاخذ الثلج. Wow، شو هاي؟ سوشي؟ لا شو هاي؟ هاي مثل السوشي، مثلها يعني من هون. مثلث شو سوشي؟ هيك مثلث اسمه. سوشي. مثلث السوشي. انا ما بحب السوشي صراحة ابدا. بس رح تدوقيها معانا. ما بحبه. لا لازم تدوقي، لو ما دقتي المتابعين. شو؟ ليش هيك انت كشيتي؟ انا ما بحب السوشي. يا ويلي، شوفوا شكلها بس guys ريحتها بنوب. طب فرجينا. بسم الله. شكله محمس بس انا ما بحب طعمه. يلا يلا دوقي. يلا دوقي. لا ما تقسميه، ما تقسميه. يلا بسم الله. يلا عضيها. اعطيني انا. شو؟ شو؟ Guys مو مثل انا اذا ما عجب. ما حبيتي؟ ما حبيتي؟ لحظة صمت. تفضلي لين دوقي. إذا ما حبيتي خلص كبيها، فيك تكبيها عادي، كبيها إذا ما حبيتي. لين هربت على المطبخ ولانا راحت على المطبخ لحتى يغيروا طعم التمن، ابدا ما حبوها، لانه ليش فيها شو؟ طلع فيها سردين، سردين مع رز. فكرنا فيها تونة، تخيل اصلا حتى تونة مع رز. انا ما عاد دوق السوشي ولا حتى شيء من انواع السمك. بس انا السلطة. ابدا، انا كمان ما بحب السوشي ابدا. انا صراحة بعطيها 0. انتوا اللي بتحبوه، بس انا نصيحة مني الكم. وانتي لا لين كم بتعطيها؟ اكيد 0 0 يعني. لا 0 حتى لا. Guys نصيحة مني لكم، إذا بدكم لا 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 تاخذوا مني هالنصيحة، إذا بدكم خذوها. اسمعوا، تتنصحكم لين. بدكم تفضل. تاكلوا أكلات بحرية، لا تاكلوا سوشي، لا تاكلوا شيء، لا تاكلوا ربيان، لا تاكلوا شيء، كلوا سلطعون ومحار، هذا هو. ماشي، اتبعوا نصيحة لين إذا بدكم. Okay يلا لهون خلصنا الفيديو. ولا تنسوا ال like وال share وال subscribe. Bye Bye يا حلوين، bye لانا. لانا عم تاكل مو فاضية. Bye لانا.